عن جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. يا حبذا الجنة واقترابها، طيبة وبارد شرابها. أيها المشتاق إلى الجنة، لا بد أن تعمل للجنة، وأن تسأل عن هدي محمد عليه الصلاة والسلام في أعمال وسنن إذا قمت بها أوصلتك الجنة، وإليك قطف من قطوف الجنة الدانية، وغرفة من غرفات الجود من أرحم الراحمين، إذ أنه أوجب الجنة وسبب لدخول الجنة كل مسلم يعزي مسلما في مصيبة. الله أكبر! إن تعزية المصاب بأي مصيبة في الحياة موجب من موجبات الجنة. يقول عليه الصلاة والسلام: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبة إلا كساه الله من حلل الكرامة يوم القيامة. الله أكبر! وإذا كساه حلة الكرامة، أي أنه أدخله الجنة، فلن يكسوه حلة الكرامة وهو ليس في دار الكرامة. إن التعزية المراد بها مقاسمة الألم، أن تحمل بعض الهم من قلب إخوانك، من قلب المؤمنين الذين لربما فجعوا في الحياة بموت أب أو أم أو ابن أو بنت أو أخ أو أخت أو أي قريب لهم. وهنا في الحديث قال: ما من مؤمن يعزي أخاه بمصيبة. انظر واسع فضله جل وعلا. أي مصيبة، ليس المراد فقط بمصيبة الموت على الصحيح. هناك إنسان احترق بيته فتواسيه بلسانك وبدعائك وبمالك، وذاك قطعت قدمه لأنه مريض بالسكري فتزوره وتدعو له وتصبره وتنسئ له في الأجل، إنها تعزية. وذاك خسر تجارته فلم يبق من ماله شيء وعاد فقيرا، بل بعضهم يقاد إلى السجن في حقوق الخلق، فتعزيه وتزوره وتصبره، إنها تعزية المصاب. وإن الجائزة حلل الجنة، حلل الكرامة يوم القيامة. ما أجمل أن نحمل بعضا من هموم قلوب إخواننا المؤمنين، لا أن نكون في مصائبهم نزيد في المصيبة مصيبة. البعض إذا زار صاحب المصيبة قال: ما مات ابنك إلا لأنه يسرع في السيارة، ما خسرت تجارتك إلا لأنك متهور في البيع والشراء. ليس هذه التعزية. التعزية أن يرى في وجهك الألم أشد من الألم الذي يراه في وجهه هو. بعض الناس قال: لما بكى صاحبي وأخي أو أختي لما بكت ولم أبكي، كفاني دمع العين من عيونهم عن دمع عيني فما بكيت، لأني رأيت من حولي يعزيني بدمعه ويتألم لألمي. نعم، ولذلك تقول الخنساء: ولولا كثرة الباكين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي، أي عزيت نفسي ببكائهم. فهانت المصيبة. فهونوا مصائب المؤمنين في فقد أي شيء من أموالهم أو أرواح من يحبون أو كل ما يحبون إذا فقدوه من عافية أو نحوه. فلعل الله أن يدعونا في الجنة
إلى حلل الكرامة فنلبسها. يا رب اربط على قلوب المصابين وعزهم فالعزاء فيك يا رب العالمين. أستودعكم الله وإلى موقع آخر ومع موجب من موجبات الجنة. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بكم من جديد ومع موجبات الجنة، واليوم معنا عدة موجبات. العجيب أن هذه الموجبات من مكارم الأخلاق ومن أعالي العبادات، من ألفها على يسرها كانت الجنة له. تأمل في أول عبادة وهي إفشاء السلام. يقول صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تؤمنوا حتى تحابوا. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. السلام على من تعرف ومن لا تعرف. السلام معناها السلام الداخلي والمحبة للمؤمنين، طلاقة الوجه في وجوههم، الصدقة عليهم بالسلام والابتسام. ومن البر حسبك من البر أن تلقى أخاك بوجه طليق. أيضا هناك خصال. يقول صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. الله أكبر، ما أجمل هذه الغرف. لا نستطيع وصفها بعقولنا ولا نستطيع أن نتصورها، لكن هذه الغرف الجميلة في الجنة لمن يا رسول الله؟ قال: لمن أطعم الطعام وألان الكلام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. يا سلام يا سلام. وتأمل: أطعم الطعام، وإطعام الطعام عبادة جليلة، إنما نطعمكم لوجه الله. كريم سخي. الثاني ألان الكلام، في حياته رفق وجمال في رفقه بالناس، دائما كلامه عذب، هدي إلى الطيب من القول. ولذلك الذي لسانه طيب عفيف يأمن الناس من شره فلا يخافونه، هذا من أهل الجنة إن قبل الله منه. وأدام الصيام، صيام النفل. إذا كان اليوم صيام يوم في سبيل الله يباعدك عن النار أكثر من 70 خريفا، ما أجمل. ثم قال: وصلى بالليل والناس نيام. لهم أسرار. أهل التهجد، أهل التهجد، أهل قيام الليل، أولئك الذين يتلذذون بالخلوة والمناجاة لربهم. إذا نزل نزولا يليق بجلاله وعظمته جل وعلا، هناك لا يطيب لهم النوم، تتجافى جنوبهم عن المضاجع. أيضا أولئك من أهل الغرف في الجنات، من أهل الغرف في الجنات. فأقول معاشر الأحباب: هنيئا للمؤمن الذي يستغل عمره في تنويع العبادات، يرد السلام، يصل الأرحام. نعم، يصل الأرحام، يلين الكلام، يكثر من الصلاة بالليل والناس نيام. ووصف والناس نيام معناه أن الغفلة لربما تطبق على من حوله، لكن تقاعس من حوله لا يدعوه إلى أن يتقاعس. همته عالية، همته عالية. فإليك هذه الباقة من العبادات الصالحة، انتق منها ما شئت أو افعلها كلها إن شئت. وما أجمل أن يعود الإنسان نفسه على هذه العبادات: رد السلام، لين الكلام، صلة الأرحام، الصيام، القيام. ما أجمل هذا كله حتى تلقى الرحمن الرحيم. بهذا ننتهي، ونلتقي بإذن الله في حلقة قادمة مع موجب من موجبات الجنة. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك
والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.